اللي ما تديش مدامتك راك تدي مدامة الناس. كاش شجرة ما هزهاش الريح، وما كاش وحده نازله من السما منزلي لك حورية من الجنة. اللي ما ضربتهاش انت راه ضربها واحد اخر وانت ديتها. زعما انت قصت هذيك، زعما soi-disant ما تديهاش. اللي ما داش مدامته راه دا واحدة اخرى. مدامته مسكينه كانت فيها الغلطه، غير دارت معاه وحكات له واش دارت، كانت معاه confiance، دارت حسباتها راجل وحكات له ودارت فيه confiance. بصح اللي دايها ما حكات له والو، بصح فاتت كاع على الناس، فاتوا عليها كاع. هو الستار بعد يجي يقول لك انا ما نديكش انت تحمي الستار. انت ما سترتش على مدامتك، راح تستر على مدامة الناس. غير بلعه تلعبها لي قافز وتلعبها لي الله الله عليك. الراجل ماشي كاع الرجال تكوره، حاش رجال ما يبغيش النقا، يبغي وحده معفنه يقول لك خير منك وبنت فاميليا. وهذه عن كلام بدوها، اللي ما تديش مدامتك راك تدي مدامة الناس.